السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا بكم في قناة فكرة وفكرة، وكل عام وأنتم بخير. وآسف على الانقطاع بسبب ظروف العمل. اليوم راح أشرح لكم فكرة جديدة إن شاء الله تكون وفكرة حصرية، مشروحة باللغة العربية، موجودة في المواقع الأجنبية بس بالعربي. أتوقع أنه أو في اليوتيوب باللغة العربية حصرية إن شاء الله تكون. الفكرة وهي كيف تشبك سماعتين بلوتوث مع بعض، اللي هي تصير مكبر صوت واحد، تشتغل على جهاز واحد، يعني تعمل لها اقتران. سماعتين هاي تقترن مع بعض. في شرط واحد وهو شرط وحيد، انه لازم تكون نفس الموديل، نفس الماركة ونفس الشركة ونفس الموديل، مثل ما هو موضح هنا. الموديل لازم يكون نفس بعض، ان شاء الله يكون واضح. هذا هو الشرط الوحيد. الآن كيف راح نسوي لها اقتران؟ بسيطة الفكرة جدا. عندك زر التشغيل أو زر المود اللي يحولك من البلوتوث الراديو والأشياء هذه. هنا راح نشوف الآن على الجوال، نطبق على الجوال نشوف. الآن موجود، نبحث عنها نشوف إذا شغال. الآن موجود السماعتين هي هذه. معلش آسف على التصوير. هي اثنين، واحدة الثانية هي موجودة، هذه هي اثنين. كيف راح نخليها تطلع لنا سماعة واحدة تطلع بالضبط؟ بس فكرة زي كذا، نضغط على المود ان شاء الله بس واضح. هذه الطريقة هذه. The Bluetooth device is connected successfully. خلاص كذا ربطت مع بعض. كل ما علينا نبحث في البلوتوث. الآن هو هنا راح صارت واحدة. The Bluetooth device battery is low. Please recharge in time. البطارية ضعيفة علي. الآن راح نشغل مقطع الصوت نتأكد هل هي شبكت مع بعض ولا لا. هذا واحد، هذا واحد. بس هذه هي الفكرة بكل سهولة، وأتمنى إن شاء الله تكون عجبتكم. وإذا عجبك الفيديو اشتراك ولايك، ما عجبك اترك تعليق. تعليق يدل على متابعتك. وإلى اللقاء إن شاء الله في فيديو جديد وفكرة جديدة، وإلى اللقاء في حلقة جديدة وموضوع جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Battery is low. Please recharge in time.